اكو صور تنشر لك انت وهيفاء حسوني. اي. لابسين نفس اللبس باوقات مختلفه. زين، انت تبوقين لبسها لو هي تبوق لبسك؟ اعترفي. لازم اسال. لا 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 لا. اجاوب لا على لا هذا لا. السؤال. لا لا لا، انت اثنين تجاوبي. مشتركين بهذا الجواب. شنو؟ هي تبوق لبسي لو انا ابوق لبسها؟ إيه، لا لا، تاخذيه لو هي تاخذه؟ هيفاء شو جاوب؟ يا هو الاول، انت تاخذين لو لا؟ لا، ما يصير، ما يصير، لا ما يصير. الاول لو الثاني؟ انت تعال صير قدام. الاثنين. شوف، اقول لك على شغله، احنا نفس الذوق. وما عندي اي مشكلة اني اخذ من اروح لبيتها، يعني من اروح يمها باربيل يوميا يسالوني هاي فلوس منين؟ أبو هاي من اللبسة. هيفاء، هاي منين؟ هاي من هيفاء. زين هيفاء، بس هاي قلت الله هيفاء، النظارة ما عندي، اتمنى اشتريها، انطيني هاي البسها. فعادي اخذ، يعني البس، عرفت؟ فمرات الاكثر اني ابوق من الملابس، بس احنا نفس الذوق، هواي عندنا لبسات نفس اللبسات، يعني اكو جنطه اشتريناها.